قصيدة اشمعنى بكرة. إذا كنت قادر أصنعه اليوم ده، فإيه لزوم الانتظار للغد؟ وإذا كان سؤالي جوابه في إيدي، اشمعنى بكرة رح يجيني الرد؟ وإذا كنت عارف قوتي وضعفي، هستنى ليه آخد نصيحة حد؟ وليه بدال الحلم ما ياخدني لحلم تاني ينتني وينسد؟ إذا حلم كان يتحقق اليوم ده، فإيه لزوم الانتظار للغد؟ في كل قلب الحلم متعطش، مين اللي يسقي الحلم إلا أنا؟ ومين يفتح وردنا فينا وصدرنا جوا صدرنا عطشانة؟ ولو نطقنا الكلمة بلساننا، منين حتبقى الكلمة طيلانة؟ تاخدنا امتى وراها كلمتنا اذا ما مشيناش والكلمة جوانا؟ في كل عين الحلم ملو العين، الحلم حلم وبس وهي خانة. لو لم نخلي الحلم له مئة عين، نشوف حياتنا يشوفها ويانا، نقطعها مشاوير صبح بقلوبنا، نمشيها يفرش حلمنا ويتمد. أحلام وسيعة بوسع خطوينا، أحلام لا تتقيد ولا تتحد، أحلام بضحكة وصبر وعيون شايفة، أحلام بخطوة وسطوة ومتين يد، أحلام نغنيها صداها يعاود يفرش طريقنا بالندى والورد. وإذا كنت قادر أصنعه اليوم ده، فإيه لزوم الانتظار للغد؟ وإذا كان سؤالي جوابه في إيدي، اشمعنى بكرة رح يجيني الرد؟ افتح شبابيكك يا شعب يا صابح، صبح على اليوم الجديد بالبق، قطع قيود القوة وازرع صوتك على الروابي والبحور الزرق، حارب طلاسم دنيتك وملاها شبابيك، واطلع بالحياة من الحب، وانزح حقوقك من ضوافر يومك، صارع وكافح وامشي واجري وزق، ونوقفك في السكة بحر معاند، اضرب عصيتك جوا موجه وشق. عمر الأمان ما تبني حيطة ميلة، ولا العلالي تتصعد بالبق، تقف الحياة إلا إذا احنا مشينا، ولا السنين من غير عمل تتعد، ولا البيبان من غير إيدين تتفتح، ولا البيبان من غير إيدين تترد. إذا كنت قادر أعمله اليوم ده، فإيه لزوم الانتظار للغد؟ وإذا كان سؤالي جوابه في إيدي، اشمعنى بكرة رح يجيني الرد؟